تعليقات عليها، بس انه بيكون على القليلة عم ناكل بعض الفيتامينات اللي ممكن تساعدنا بحياتنا اليومية. ممارسة الرياضة كمان من الشغلات المهمة اللي أنا كتير حكيت عنها، المشي اليومي على أقل شيء اللي هي لا يقل عن نص ساعة ل 45 دقيقة. تمارين بسيطة في البيت ممكن أي واحد يعني تمارين بسيطة يعملها مع بدون جهد، وأي حركات الواحد بيعملها بيكون فيها ممارسات خاطئة وبيعرف من وراها انه بتصير في وراها ألم. يعني أي حركة بتعملها في وراها ألم لازم توقف التمرين، الحركة اللي انت عم تعملها بشكل مباشر، وروح على التمارين اللي انت بتعملهم اللي ما بتسبب مشاكل، بالعكس ممكن تفيدك. الواحد يختار نشاط بحبه لتستمر عليه. يعني على طول بنقول الواحد لازم يتبع شيء بحياته بحبه، مثل هواية، أي شيء اللي هو ممكن شغلة بحبه يقوم فيها حتى يعني يطلع من موضوع